إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن من أعظم نعم الله على عبده أن يوفقه لإدراك شهر رمضان المبارك العظيم الكريم. هذا الشهر منحة إلهية على عباده المؤمنين، فيه من الخيرات والبركات ما لا يوجد في غيره من الشهور. فمن أدرك هذا الشهر فليحمد الله وليشكره على هذه النعمة العظيمة. فكم من أناس نعرفهم وكانوا معنا في شهر شعبان وفي أواخر شهر شعبان توفاهم الله جل وعلا ولم يدركوا هذا الشهر المبارك. فلنشكر الله جل وعلا بأن نجعل هذا الشهر شهر عبادة، شهر صلاة وصيام وتلاوة وذكر واستغفار ودعاء وصدقة وبر وإحسان، أن نجعله شهر توبة وإنابة إلى الله جل وعلا، شهر المنافسة في الدرجات. هذا هو شكر الله على إدراك هذا الشهر. ولابن الجوزي رحمة الله عليه كلمة عظيمة، قال: لو قيل لأهل القبور تمنوا لتمنوا يوما من شهر رمضان. نعم، والناس فيه سعيد وشقي. فالسعيد من صام وصلى وتصدق وتاب وأناب ودعا ربه ورجاه وفعل الخير وأحسن إلى عباد الله بكل أنواع الإحسان بما يستطيع. اغتنم هذا الشهر ليزداد إيمانا وتقرب إلى الله جل وعلا، يغتنم أيامه ولياليه في كل ما يرضي الله جل وعلا. قال الله عز وجل: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، إلى قوله: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وقال عز وجل: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، إلى قوله: والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وقال عليه الصلاة والسلام: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ومغفرة الذنوب من أعظم أنواع البركات التي توجد في هذا الشهر. إذا غفر الله لك فقد فزت. فالمعول على مغفرة الذنوب، وهي مقدمة على كل شيء. وتأمل في دعاء سليمان نبي الله عليه السلام، قال: رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي. رأى أمير المؤمنين عمر بن عبد العزيز رحمه الله الناس يتسابقون في الخروج من عرفة إلى المزدلفة في الدفع، فقال لهم: ليس السابق من سبق بعيره، إنما السابق من غفر له.
إخواني، فلنغتنم هذا الشهر في كل ما يرضي الله جل وعلا، ولنتنافس ونتسابق في ذلك. قال الحسن البصري رحمه الله: إن الله جعل شهر رمضان مضمارا لعباده. المضمار هو المكان الذي تتنافس فيه الخيل. قال: إن الله جعل شهر رمضان مضمارا لعباده يتنافسون فيه بطاعته إلى مرضاته، فسبق قوم ففازوا وتأخر آخرون فخابوا. اللهم اجعلنا من السعداء الفائزين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته وعلى من اتبع هداه. وأما الشقي فهو عكس الأول، لم يعرف لرمضان قدره، جعله مناسبة لله واللغو وإهدار الأوقات، عصى ربه جل وعلا وأخطأ طريق الرحمة والمغفرة، لم يأتي بالأسباب من الصيام الصحيح ومن الصلاة والدعاء والرجاء وفعل الخير والصدقة والإحسان وتلاوة القرآن وطلب العلم النافع. أخطأ الطريق، ينام طوال النهار ويسهر طوال الليل فيما يغضب الرب جل وعلا، هذا شقي. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صعد يوما المنبر فقال: آمين آمين آمين، فسئل عن ذلك فقال: أتاني جبريل عليه السلام فقال: من أدرك رمضان ولم يغفر له فدخل النار فأبعده الله، فقل آمين، فقلت آمين. هذا هو الشقي، أدرك رمضان وعاش أيامه ولياليه لكنه أخطأ طريق المغفرة والرحمة، قال: أبعده الله. ثم قال: من أدرك أبويه أو أحدهما يعني عند الكبر فلم يبرهما فمات فدخل النار فأبعده الله، فقل آمين، فقلت آمين. وقال: من ذكرت عنده فلم يصلي عليك فمات فدخل النار فأبعده الله، فقل آمين، فقلت آمين. رواه ابن خزيمة وابن حبان وغيرهما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وإخواني أجمعين. إخواني، في هذه الفضائل التي أشرنا إليها يتنافس المتنافسون ويتسابق المتسابقون، اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يا ذا الذي ما كفاك الذنب في رجب حتى عصيت ربك في شهر شعبان، لقد أظلك شهر الصيام بعدهما، فاجعله شهر تسبيح وقرآن. كم قد عرفت من صام في سلف من بين أهل وجيران وإخوان، قد أفناهم الموت واستبقاك بعدهم حيا، فيا أقرب القاصي للداني وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. اللهم اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم وفقنا لصيام رمضان وقيامه إيمانا واحتسابا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم نلقاك. اللهم اجعل بلدنا هذا وسائر بلاد المسلمين آمن مطمئنا. اللهم أظهر دينك وأعلي كلمتك وانصر عبادك المؤمنين وانصر المستضعفين وقاتل الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ولا يؤمنون بوعدك. اللهم خالف بين كلمتهم وألق عليهم عذابك ورجزك إلى الحق.
اللهم اهد حكامنا ورجال أمننا لما فيه صلاح الدين والعباد والبلاد. اللهم اجعلنا آمنا مطمئنين في بلادنا إنك سميع قريب مجيب الدعاء. وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.